كبر المبلغ هذا، وكما حكينا المرة الاخرى احنا الهدف نتاعنا نسكروا المليار في خزينة l'Étoile ان شاء الله قبل المئويه، وبقدره ربي يمكن المبلغ قربنا له، واحنا مازلنا قاعدين نسكروا في الحسابات. بقدره ربي المبلغ قربنا له، ولا ان شاء الله حتى يمكن نكون تسكر. اما ان شاء الله نعلنوا على قريب اللي احنا خلطنا له ونخرجوا الحسابات الكل تبدا واضحة وشفافه بطبيعة الحال كالعاده. يعطيكم الصحه، رقم خيالي الحقيقة اليوم. معناتها اليوم اللي لو تاخذوا بلاصة في مريول النجم الرياضي الساحلي ما هيش تهمه. انا قاعد نرى في تدوينات من عند اصدقاء اعزاء وناس راهو بنائين، راهو مش هدامين، يقولوا معناتها تنظيمات نتاع حباه في مريول النجم الساحلي. ما نراش علاش هذه الحساسية وقت اللي انتم sponsor اكبر حتى من ال sponsor majeur في l'Étoile السنه. معناتها انتم وفرتوا مليار اكثر من اللي مدته شركة عملاقة وشهيره في الجهة ومشكوره زاده على اللي عملتوها. احنا فوزي احقاقا للحق راهو ما نحبوش ناخذوا بلاصة اي مستشهر في قميص النجم الرياضي الساحلي، que ce soit في l'entraînement ولا في les maillots officiels. اما هي البلاصة مادام فارغه، علاش لا نستغلوها باش العباد تشوف الخدمة اللي قاعدين يقوموا بها الجمعيات هذوما كيما Touristes Everywhere، Touristes du Monde وكل شيء، والمنخرطين، العباد اللي قاعدة تساهم يزيدوا يتشجعوا ويشوفوا البلاصة نتاع الجمعيات هذه عند l'Étoile راهي بلاصة officielle معترف بها، الخدمة راهي شفافة ونظيفه. اما احنا معناها بالعكس حبينا نحطوا مثال لاي مستشهر باش يجي نهار اخر ياخذ البلاصة هذيك ويخلص ويعاون، مش يعاون، يكون فما هو تبادل معناها نتاع échange نتاع خدمات. voilà، واحد انت تعمل visibilité على المريول، هو ياخذ يخلص، وهذا شيء معمول به وعادي. اما هو ما هو الا مثال حبينا نعطيوه لبعض المستشهرين باش يتقدموا ويقفوا مع جمعية نجم الرياضي الساحلي.